السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعين قناة Arabic SketchUp. أهلا بكم. النهاردة أصدقائي الكرام هنتكلم عن الدرس ال 22 معايا، وفي أداة موديفاي اسمها السكيل. أداة السكيل دي بالنسبة عاملة زي نبش لأي حد بيستخدم كاد، غير برنامج الريفت إن السكيل بيتعمل أوتوماتيك لوحده. أما بالنسبة لبرنامج الكاد فهو مقرف شوية، ولو أنت معرفتوش من البداية أو ما فهمتوش فانت بالظبط هتقع في غلطه كبيره. زائد انك لو ما بداتش المشاريع بتاعتك مظبط اليونت فيها صح، اللي هي وحده القياس بتاعتك، هتبوظ فيما بعد لما تيجي تظبط السكيل بتاعك. تمام. فانا في البدايه خالص لما اجي افتح اي صفحه بالنسبه لي واجي ابدا فيها حوار الرسم، بدوس على حاجه اسمها يو ان، وبدخل على اليونت وبظبط بالنسبه لي اخلي اليونت بتاعي بالمتر، اللي هو انا هتحرك بالمتر. تمام كده، مثلا هي 10 متر. فاهمين دي كده بالظبط اللي انا ببدا فيها. اول حاجه اليونت عشان يظبط معايا السكيل بالظبط. السكيل عندي بيكون عباره عن نظامين عشان اديكم كل حاجه من الاول. النظام الاول وهو السكيل عباره عن ان انا بدي اضعاف. يعني ايه بدي اضعاف؟ معايا مستطيل 5 في 10، فباجي اعمل له سكيل، اقول له اضربه لي في 2 يبقى 10 في 20. كبر المستطيل بتاعي. او ان انا اقسمه على 2، فهيقسم لي ال5 على 2 هتبقى 2.5 في 5. تمام. ده كده بالنسبة لي أول نوع في السكيل اللي أنا بحط له قيمة ليا. عندي النظام بتاع النوع التاني، وهو بيخليني أعمل زي حاجة زي إيه بالظبط؟ شفت حوار الروتيت الريفرنس بتاعي؟ اللي أنا مثلا عندي مستطيل أهو، بعيد عن المستطيل عندي باب. شايفين الباب بتاعي؟ الباب فتحة الباب ديت أنا كنت محددها إنها تكون 90 سنتي. اما جيت عملت لها دايمنشن وقستها لقيتها متر 20. حلو. فبعمل ايه؟ برسم خط مثلا 90 سنتي، ثم اختار الشكل بتاعي واعمل ريفرنس لنقطه اولى للنقطه الثانيه، وبعدين اقول له الريفرنس بتاعي النقطه الاولى للنقطه الثانيه، فهيظبط لي عرض الباب بتاعي يبقى 90 سنتي. فده السكيل بتاعي بالظبط. الاختصار بتاعه اس سي، او من فوق الاقي حرف الاس بتاعي. نيجي دلوقتي نرسم مستطيل كده، نقول المستطيل ده 5، حرف الواو بتاعي فيه 10. حلو. نيجي نعمل كده حتى الدايمنشن، ادي 5 وادي يا باشا ادي 10 اهي. حلو. نخلي بس ده لون مختلف. شايفين معايا اللون؟ نيجي بالظبط نختار الشكل بتاعي، نعمل حرف السكيل اس سي، ندوس انتر. عايز تمسكه من انا حرف؟ هي ادوات زي ما قلنا، ادوات الموديفاي كلها واحده. بختار الشكل، 2 بختار الاداه، 3 بختار النقطه اللي هبدا من عندها تغيير الشكل بتاعي. فمسكت من النقطه ديت انها تفضل ثابته، والباقي هو اللي هيتحرك. تمام. فهنا بالنسبه لي لو انتوا بصيتوا كده مكتوب ارسو 2/10، ارسو 2/21، ارسو 2.5، ارسو 4، اللي هو بالظبط انا بكبر الاربع اضعاف او 5 اضعاف. فانا مثلا رحت كاتب له 2 انتر، بقت دي 10 وبقت ديت 20. اوكي. رحت خدت مثلا دي تاني ورحت عامل السكيل بتاعي، ورحت مثلا قلت له اخترت النقطه من ديت، فده اللي هتتثبت اللي انا اخترتها، وقلت له نص. ايه اللي حصل معايا؟ رجعت 5/10. دي الاساسيه بتاعتي. خدتها تاني عملت سكيل، وبرضه مسكت النقطه ديت وقلت له كمان نص، بقت نص ال5 2.5، ونص ال10 بقت ايه؟ 5. تمام بالظبط. كدايره مثلا معايا دايره اهيت، ممكن اعمل سكيل، ومثلا بدل ما امسك من النقطه هنا وتكبر معايا من الناحيه دي وتبوظ معايا الشكل بتاعي، لا اروح عامل سكيل واجي امسك نقطه من المنتصف، فهي هتزيد معايا من النص وترجع للنص تاني. عايزك تزودها لي مثلا 4 اضعاف، فهي زادت بالنسبه لي 4 اضعاف. عندي ما اجي اعمل حوار السكيل بتاعي اس سي وادوس انتر واختار الشكل بتاعي واختار اول نقطه، وانا بعمل السكيل طبعا لما اجي اعمل السكيل بيتغير الشكل لحاجه جديده. فممكن اعمل كوبي ان هو هيسيب لي الشكل القديم بتاعي بابعاده القديمه، وهيعمل لي الجديد بتاعي. فبقول له كوبي،
ساب لي الشكل القديم بتاعي، وبعدين اقول له بقى كوبي، اعملوا لي بس 10 مرات، او الشكل بتاعي كبر 10 مرات، وده فضل زي ما هو بالظبط كده. وكأن مثلا معايا دايره اهيت، الدايره ديت رحت عامل سكيل، رحت ماسكها من النص. طبعا لو صغرتها ايه اللي هيحصل؟ هتطير، الشكل الاولاني هيطير ليها. فاروح عامل سكيل واختار النقطه بتاعتي، ثم اختار كوبي واقول له هيت، ده الشكل الاساسي اللي انا بسأل اللي هو ده، وده الشكل الجديد اللي هو بيتحرك معايا. انت عايزه كام ضعف؟ واقول له خليها لي 2.5 الضعف بتاعي. اوكي ده كده شكل الكوبي بالنسبه لي مع السكيل. تمام. عندي تالت حاجه بالنسبه للسكيل معايا اللي احنا اتكلمنا فيها، وهي الريفرنس. الريفرنس ازاي؟ دلوقتي انا مثلا اهو دي الحيطه بتاعتي طبعا، بس يعني ايه افهمها لكم. 20، يا لهوي صغيره قوي، ماشي ما علينا. ورسمت باب 90 سم، او خليه متر، خليه متر ونص. اوكي ادي متر ونص اهو. جيت عملت الارك، سنتر ستاند سنتر. حلو. عايز بس اعمل حاجه بسيطه عشان الشكل. طبعا هعرفكم الاداه فيما بعد ان شاء الله، نشرحها المره الجايه. فخلي معايا الشكل كالتالي. لما جيت عملت الدايمنشن بتاع ده وده، لقيته متر ونص. طبعا يا باشا انا عامل اوضه النوم بتاعتي متر ونص. اوضه النوم قصدي بيكون الباب بيكون بتاع 90 سم، فهي متر ونص كتير. تمام. فبرسم خط مثلا، او حتى لو ما عنديش حاجه، لو عندي مثلا شكل، فالخط اللي مثلا ده 90 سم. الخط ده نيجي نبص للدايمنشن بتاعه هو 90 سم. فاروح مختار الشكل ده كله، اختار امسح بس ديت السكيل، اختار الشكل ده، واروح عامل اس سي سكيل، وامسك النقطه واقول له اعمل لي ريفرنس. اعمل لي النقطه اللي انا عايز اغيرها من نقطه 1 للنقطه 2 اللي هي متر ونص. فانا ممكن اعمل 90 سم على طول، يعني ممكن اكتب هنا 90. فما عملت 90 جيت قست، ظبط ال 90 معايا. تمام. افرض ان الباب ده اصلا ذات نفسه انا ما اعرفش ان الباب، ما اعرفش مثلا معايا شكل مختلف وعايز اجيبه انسبه لشكل تاني. هروح اعمل سكيل، دوس انتر، امسك النقطه، اعمل ريفرنس النقطه الاولى للنقطه الثانيه، ثم اختار له بوينت، اقول له البوينت ديت اللي هي عباره عن النقطه ديت للنقطه دي، فهو هيصغر معايا لنفس الشكل. تمام. ممكن اشوف الحوار ده يعني عباره عن ايه مثلا. هقول لك عباره عن ايه. رسمت ده كله دولاب طبعا، لا هو كبير قوي الدولاب ده، مش يعني ايه. ده كله مثلا دولاب اهوت. حلو. ده كده دولاب اهو. ده دولاب بالنسبه لي، ضرفتين اهو، في ضرفه مثلا في النص او اي حاجه، اي مكتبه اي حاجه. اوكي. وبعدين عرفت، احنا عارفين المكتبه بتاعتي الستاندرد 45، العمق بتاعها 60. اوكي. فانا دلوقتي عايز انسب الشكل ده. فمثلا ومعايا مثلا مكتبه حقيقيه، دي مكتبه في الحقيقه 45 اهيت في 2 متر في 45 في انتر. ومثلا يعني الشكل ده كده هحاول اكبره شويه. ده الاساسي، ده الشكل الاساسي بتاع المكتبه، ان هو الشكل الحقيقي والعرض الحقيقي والعمق الحقيقي. وده بالظبط الشكل اللي هو جالي غلط وعايز انسبه ليا. تمام. طب اعمل ايه؟ اروح مختار الشكل بتاعي ودايس اس سي وادوس انتر، امسك الحرف ده واقول له اعمل لي ريفرنس. اعمل لي ريفرنس ايه؟ لحاجه انت عارفها، انت معاك مقياس ليها حقيقي. مقياس ليها حقيقي زي ايه؟ زي العمق ده. لان العرض ممكن يتغير معايا لعرض المكتبه، اما العمق مثلا انا هخليه 45 ل 60. اروح ماسك من النقطه ديت للنقطه ديت، واقول له اعمل لي بوينت، عايزه تبقى شبه النقطه دي للنقطه ديت بالظبط. فلما اجي اشوف الاقي ان دي كده 45، ايه ده معلش، ودي 45 زي ما هي. اوكي. معايا حاجه كده ممكن اوريها لكم ان شاء الله يعني. جيت مثلا انا يعني ايه، يا رب يفتح الشكل ده. مش عارف والله، ممكن اشوفها يعني ايه، ممكن اشوفها لكم كده. بص احنا ممكن نعمل
باد كاد بلوك كاد باد اهيت. اوكي، اروح عامل داونلود ليها، نزلت معايا فتحت تمام، حلو جدا ما شاء الله. نيجي نفتح اليونت بتاعي، هلاقي ان اليونت بالمليمتر. اوكي مصيبه جدا كبيره. طب اعمل ايه؟ اخد السرير ده، طبعا السرير قبل ما اوديه للملف بتاعي اللي انا هكون شغال عليه، او قبل ما احوله، لازم الملف اللي انا هوديه جديد عليه يكون اليونت بتاعته مظبوطه. طبعا انا شغال انا بيونت ايه؟ متر، فاليونت زي ما هي موجوده، واحط السرير بتاعي. يا نهار اسود، ده كله سرير! ده ايه السرير ده؟ انا طبعا شغال بالمتر، فلما اجي اقيس الدايمنشن بتاعي، يا نهار اسود، 1941 متر. تخيل السرير ده. طب اعمل ايه؟ اروح مختار الشكل كله بتاعي، وادوس اس سي، ادوس انتر، اختار مثلا النقطه ديت. حلو، واقول له اعمل لي ريفرنس. اعمل لي ريفرنس ازاي؟ ان النقطه دي لحد النقطه ديت عباره عن 1219، فممكن السرير يكون كان اصلا عرضه كام؟ متر 20. فاروح مثلا اقول له 1.2، اللي هو انا عايز اخلي النقطه الجديده 1.2. فالسرير بتاعه اهوت، ده السرير اهو ظهر لي، ده كده اهو السرير ظهر لي بابعاده الطبيعيه، اللي هو عباره عن عرضه متر 20 في الطول بتاعه اللي هو 2 متر اصلا، يعني اللي هو حاجه حقيقيه بمعنى الكلمه. حلو. طب برضو عندي مشكله تانية، ان السرير ده مثلا عايز اعمله بالسكيل من غير ما اعمل ريفرنس. بالنسبه لي اعمل ايه؟ ادخل على CLC. اوكي، خش على حوار ان من المتر المليمتر للمتر يبقى اقسم على 1000. يعني مثلا من ملي للمتر يبقى اقسم على 1000، يعني 1 على 1000 يبقى هضرب، يبقى ده الرقم بتاعي. اوكي، 1 0 فاروح محدد الشكل ده كله. اوكي، اس سي وانتر، اروح عامل، فاكر زي ما كنت بقول له بضرب في 2 واقسم على نص والكلام ده، لا اقول له اضرب لي في. فالسرير اتظبط معايا بنفس السكيل بالظبط. تمام، لان حولت بتاع كان ملي متر وحولته لمتر، فبضرب في 1000 فبقسم على 1000، طلع لي الرقم في الاخر اللي هو 0.01. لان لما اجي اعمل في سكيل في قلب الكاد، ما مش هعرف هنا اقول له اعمل لي 1 على مثلا 1000، ممكن ما يقراهاش او ممكن يقراها، فاهم قصدي؟ ولكن خليني في الافضل احسن يعمل لي على الاقل حسبه بره عشان اتاكد منها. برضو يعني نفس الحوار اهوت. تمام، انا ما كنتش شغال بقى الصراحه عشان ما اضحكش عليكم، كنت بعمل السكيل اهو مثلا، دوس انتر، كنت بضرب 1 مللي كده. تمام، او ممكن بس 1 على 1000 اهوت، لان 1 من مليمتر للمتر يبقى على 1000 اهوت، وظبط لي الشكل بتاعي اهوت، وبنفس المقياس وبنفس كل حاجه. نيجي نبص نشوف الابعاد اهو يا باشا، متر 20 في 2 متر، وخلاص ظبط الموضوع معايا. وكده درس النهارده خلص، درس من ارخم الدروس اللي ممكن تشرح اصلا في قلب الكاد لو ما حدش فهمها صح. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.